نسمع انا بوبا ولافوين. قلت له تسمع اللي ما تفهمهمش، ما عليناش. راح كاين un problème واحد اخر ثاني مع الراب هذايا، هما les chanteurs اللي لا علاقه، الراب رايح هكذا وهما جايين هكذا، بصح يكملوا يتبعوا. mais كاين un problème، عندهم المعرفه، تلقاهم sur scène كل حفلة هما الاولين. مانيش نجبد بالاسم، mais bon يعرفوا رواحهم هما normalement في هاد لوغ. كيما كاين في العوام الاخرين، نقدروا نقولوا هاد العامين الاخرين دخلوا علينا une catégorie جديدة تاع الراب، صحاب لاكوست ولاريني، تلقاهم في les clips تاعهم غير عفايس ما نقدروش نقولوهم السبان، حتى الكلام ما تفهموش. تلقى عفايس يقولوهم ما يختمها لك حكي قبيح، ما فهمناش هنايا هذه، حبينا نفهموا la fin، بعد مش نفهموا حكي قبيح تاعهم. يفكروني انا فكر حكي قبيح تاعهم، يفكروني في les DJ هذوك اللي يحبوني بزاف، يبداو بعد في la fin يدير لك allez، à part خونا دي جي عادل bien sûr. سلام. ميرسي bien الياس. واش رايك خويا كيف كان يهضر؟ دائما des échantillons تاع الشبيبة الجزائرية، وصح واش راهو يقول. حنايا كنت نقصر مقبله مع خونا حمزة sportif تاعنا البطل اللي مثلنا احسن تمثيل، كنا نقصروا على un projet تاع ضد العنف. ضد العنف لازم نتعلموا، كنا نعرفوا هذه الامور. لازم نعاودوا نتعلموا نقبلوا النقد والنقد البناء، الراي والراي الاخر. لازم نوالفك توالفني، نقبلك تقبلني. وشكون اللي ما اختلاف رحمه، الاختلاف احترام واجب خويا. هذه يسموها كريم طريقه علمية جديدة، علم éthique قابلية، اتيكيت، انك تقبل لي فكرتي وتقبل لك الفكرة تاعك ونتلاقاو في كوكب حتى المواطنة، تقبل لي فكرتي اراء بعضنا. كما كان يحكي رياض زوني بيلدوزر، قال لك هنا الجزائري ما يشريكش، انت يشري بوبا ولا فوين والاخرين ما يفهمهمش، pourtant ما يفهمهمش. ماشي المشكل هذا، علاه مثلا في رايك؟ تلقى يعني rappeur هنايا يروح يتعب على كليب في التسجيل، علاه ما يشجعش ال rappeur تاع الجزائر؟ تلقى يعني la plupart هكا يقول لك انا نفضل علاه نشريه، نروح اليوتيوب نشوف نهز نتيليشارجيه ونروح، يقول لك انا لا نروح نمد 10,000 هذيك. je pense que هذا c'est سهل. لا انا je pense هذا ثاني c'est un problème تاع كاع الفنانين في الجزائر ولا même في l'international. donc téléchargement تاع يوتيوب تاع انترنت. la dernière fois نشوف émission هذاك في l'Europe، même هما داروا جمعية spécialement باش ينددوا من كاين نقطة ال téléchargement هذا. في téléchargement معاك piratage منها، mais شفت par exemple اليوتيوب les vues في l'Europe في فرنسا يخلصوا عليهم. على بالك شوف احنا دوكا احنا سيتينا des rappeurs تاع بلاد bien déterminée، ما يخفركش باللي شوف ما يخفركش باللي عندنا un patrimoine culturel ثاني شوية مع البلاد هذه، ما سميتهاش انت من قبيلة ولاية 49 على باطل. donc انا je pense pas que كاين تمدد فكري للراب في l'étranger، parce que هذا فن جانا من عندهم. صح اليوم الحمد لله عندنا نخبة في الراب. لو كان جينا كاين، لو كان كاين استبداد فكري ولا ثقافي من عندهم، لو كان رانا نغني واش راهم يغنيو هما. بصح حنا كيفاه حنا دينا هذيك الراب هذا، بصح بيرسوناليزيناه، بداو بالكانو بكريم الكانغ بخونا. دوكا عندنا الراب algéro-algérien، فيه شخصية تاع سبحان الله. دركا ما تخفالكش باللي انتوما ماشي اللي نقولها لك، وليتو انتوما يعرضوكم البلدان في الخارج. صح. يعني جبناه ميكسيناه ودركا نكسبورتيو فيه. ça veut dire que الجزائري شخصية. تحية للجزائري. يعطيك الصح خويا كيكا. تلقاه ينافس بعد يعني مولاه هذا مول هو اللي جاب الراب. ونشارك معاكم انا وسي هذا، نقول الله اعلم مجرد راي، نقول بالك شغل الانفتاح الاعلامي كما الانفتاح شغل في سوق التجارة العالمي. لا لا درك الانترنت، انا راح نخرج غنية اليوم، نخرج في النهار هذاك راح يخرج امينام، الاخر هكا فاهم، الاخر يخرج بوبا، يخرج فهمني في وقت واحد. الانسان اللي consommer المستهلك في وقت واحد راح يجوه كامل، و automatiquement la qualité تاعهم خير من تاعنا. قلت بالك هذه من الاسباب اللي خلاتو النسبة شغل كاين نسبه consommer شغل rap américain rap. صراحة تشوف les concerts rap algérien، انا مازال ما شفتش. rap algérien، concert واسمه la salle فارغه. يسمع على بالك باللي طلعت génération، parce que احنا فرضت روحها، فرضت. parce que احنا la génération تاعنا تربينا ما كانش كاين ال rap algérien، كان قليل، فهم كيف؟ كان فوق MBS وحبيبتي عوامه، فهم؟ بصح كون كان ال rap existait outside، كان في l'étranger. بصح دوكا يطلع génération على ال rap algéro-algérien، فهمني كيفاه؟ دوك بدينا ن consommer ال produit تاعنا 100% algérien. المنتوج تاعنا، صح. راك تشوف les salles، كل ما تكون كاين concert rap algérien. انا واحد كيما كي خونا مقبله بالعريفه اللي تقول فيها وكذا، والله ما تنجم تدخل، والله ما تنجم تدخل. اخويا نديرك معرفة مراجعه، عيط لي برك نفرح. كي رانا نحكوا على les concerts، كدير بلدوزر؟ خدمنا concert في سيدنا رمضان هذا اللي فات. الله. يعني ثاني كان concert هذا اناشيد دينية درتوه في رمضان. النهار الاول تلقى يعني ما نقولش سابوطاونا ولا ما فهمتش علاه. النهار الاول جينا راح نخدموا concert، يعني رحنا للسلطة ثم في البلاصة تاعنا في عين توت وحكينا معاهم وقالوا لنا c'est bon، في النهار الفلاني. عطوكم OK. ايه، جينا نخدموا ال concert هذاك، ونهار رحنا راح نخدموا ال concert لقينا فرقه دينية راح يديروا اناشيد. قلت لك اناشيد دينية سميتها بالك ما. قال لك كيفاه انتم راح تخدموا راب، راح تخدموا مع جماعة اناشيد دينيه؟ هي ما تصلحش. كاش منها. قلنا mais قال au moins راكم قلتوا لنا على الاقل غدوه، غير غدوه، mais لا يعني تمدوا لنا délai. شفت النقطة هذه، وكملتوا درتوا concert ولا لا؟ كملنا درنا ال concert يعني بالذراع. بالسيف بالذراع. انا خويا كيكا مرة جيت هنا l'OREF، ديوان رياض الفتح، شفت في التلفزيون قال لكم راح ينظموا في عاصمة الثقافة الاسلامية يديروا جولات فنيه، وانا مانيش من الناس نقعد مربع يدي ونستناهم يجون. هزيت ال CV تاعي ديته له، قلت له voilà راني شاب نستاهل نخدم، تعبت، لكان كاين عنده CV خير مني يستاهلوا، معليش ما نفوتش normal. قال لي بصح، كان معايا صاحبي وشحال ضحكنا عليه، قال لي بصح هذه راهي عاصمة الثقافة الاسلامية فغير الاغاني. قلت له عندي راب اسلامي، قلت له نجيك بقميص نهار ما تكسرش راسك خويا ولا يضحك زي. قال لي واش هي؟ قلت له انا عندي نغني على شغل فجور، راك اناشيد دينيه، كاين اناشيد bon راح ندخلوا شغل في فتاوي، هنا كاين اناشيد نهضرك شغل على الخير. قلت له même ال rap تاعنا يدير في الخير، نهضروا شغل حوايج ايجابيه، فهمت؟ كيما قال لك انت، حتى انت تقول الراب تاعي راني نهضر على حاجة شغل عندها معنى، عندها فائده، فيها مضمون، فيها روح، فهمتني؟ سمعوا هما بعد يعني les chansons اللي درناهم وعجبوهم وقال لك c'est bon، عطاونا ال OK وقال لك تخدموا. والنهار هذاك زعما جابوا الغاشي جا يعني. جاو les gens على جالكم. جاو les gens، فما قال لك خلي حتى الغدوه. الغدوه هذيك خدمنا و quand même زادوا جاو. هذاك شغل le seul concert اللي درتوه؟ هذاك le seul concert. ان شاء الله، ان شاء الله خويا مرة اخرى. راني شوف فيك في بعثتونا، درتو فينا plaisir، بعثتونا. نهار اللي بعثنا لكم صوروا، voilà تفضل. كما خويا كما كريم، ما كاين حتى baffe باش تخدم. ما كاش حتى baffe. انا دوك نخدم les concerts، انا دوك عندي مشكل في نوفمبر هذا، DJ ما كاينش باش نجيبوه كريم. دي جي ما عندكمش؟ دي جي ما عندنا. راكم في الصيف. انا في الصيف. باذن الله لكانكم تكون كان دي جي موح libre نجيب لكم دي جي موح. يعطيك الصحه. اقوى دي جي او مشرف الجزائر في العالم كامل دي جي. لا لا لا، يجيكم. شوف ما نتعبكش. علاه يصعبوا لكم انتم؟ انا عندي انا صاحبي واسمه دي جي ريبو. تحية كبيرة ليه. تحية لدي جي ريبو. تحية لل groupe كامل، les Big Boss RBGS، عندنا الصيفي، ايمن سريبلا، نوفل، ايمن. ميمو. سولدا اسلام، عندنا groupe الله يبارك ما شاء الله. ما شاء الله. علاه يصعبوا لكم؟ احكي، قول لي علاه السبب بان نهضروا معاهم درك. راهم شوف اخويا شعبان، كاين مسؤولين تاع المسؤولين هادو. احنا البلاد تاعنا 1.5 مليون شهيد، قلتها، ماتوا باه احنا نعيشوا à l'aise. 1.5 مليون شهيد. بالك اكثر. على اتم اليقين باللي اكثر. اكثر اكثر بالضعف. هذوما ماتوا على جال باه نعيشوا حنا bien. Même نختلفوا بصح كل واحد ورايه ونعيشوا في الديمقراطية هذه. اهدر خويا المسؤول تاعو. هما هازين فكرة خاطئه على les hip hop هذو. على ال hip hop. بلي لبسوها في كاسكيطه. ما على بالوش باللي rappeur هذا وشاعر وانسان فيلسوف، ارسطو، افلاطون. با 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 با. فهمت؟ انا درت تحدي كريم، خدمت les concerts ثم نظمت. درت حفلات. خلية اعلام اتصال عندنا واحد تتحرك بزاف، تحية لها بزاف، كريمة الاطرش. ربي يبارك فيها. اتصلت بالاستاذ الصحفي فاروق رئيس، درنا حصة برافو شباب. ثم بالاعلام. ضخمة الحال. ضخمة.